تأملوا طيور السماء. مرة كنت قاعد قصاد قليتي في الدير، وكان العامل اللي شال قمح قبل كده يوصله، وقعت منه كبشة قمح في الأرض، فجت عصفورة راحت واخده لها حباية وطارت ومشت. الله، طب الرزق ده هتودي فين؟ لا لا لا، ولا همها. شيء من القناعة العجيبة ده. طب وكل الموجود ده كله نوديه فين؟ احنا مالنا؟ احنا خدنا اللي عايزينه حباية وطرنا. انا عجبت من قناعة هذه العصفورة، تاخد حبة وتطير، ولا تعمل لها مخازن، ولا تجمع بقية القمح. ومش بس كده، هي أخذت حبة القمح وطارت في قناعة وفي إيمان. يعني ايه في إيمان؟ إنها مؤمنة إن أي مكان هتطير ليه هتجد رزقها فيه، واللي باقي ده اللي يحب الحاجات دي يبقى يقعد جنبها. ده لو إنسان كان بناله أوضة جنب القمح ده وقال خسارة. وأيضا العصفورة تقف فوق شجرة، ما تقولش الشجرة دي حلوة أفضل قاعدة هنا، لا، تسيبها وتروح على غيرها. ليه؟ زي ما بيقول الشاعر: أنا طير هائم في الجو لم أشغف بوكري. يعني مبسوط يجري من حتة لحتة، ما يهموش وكر معين أو عش معين يقعد فيه. ولذلك العصفورة دي ليس لها عنوان. يعني لو عصفورة تانية بتحبها وتبعت لها جواب ما تعرفش عنوانها، دي بتجري من شجرة لشجرة، من حديقة لحديقة، من مزرعة لمزرعة. عجب في القناعة والإيمان والتجرد، سواء من جهة الأكل أو من جهة السكن. وتؤمن أن أبونا السماوي يقوته، تؤمن أن الآب السماوي يقوته. أو هذه الطيور العجيب هي إيه؟ مش بس بتطير، ده الطيران ده بتاعها بيعطي جوا من الانطلاق، انطلاق فوق مستوى الأرض وفوق مستوى المادة، وتمشي في السماء كده على طول. بيقولوا على الرهبان بشر سماويين، لكن العصافير دي مخلوقات سماوية دايما تمشي في السماء. حكاية الأرض بالنسبة لها دي يعني هي فوق مستوى الأرض. والعجيب إنها مش بس تمشي فوق مستوى الأرض في انطلاق، وماشية تغني، تقف فوق فرع شجرة تغني، وتسيب الشجرة وتروح فجأة تغني. طب أيتها العصفورة، ما تخافيش من فخاخ الصيادين. بيقول الفخ انكسر ونحن نجوم، ولا يهمها، ولا يهمها فخاخ الصيادين، ولا يهمها الصيادين اللي بيصيدوا بالنبلة أو اللي بيصيدوا بالرصاص أو حاجة زي كده. هي تعيش في سلام، ولا يهمها إن في فخاخ أو إن في صيادين أو إنها عرضة للموت. هي عايشة تغني، سواء وجدت طعاما تغني، ما وجدتش تغني. حواليها صيادين تغني، مش بس الصيادين، ده الطيور الجارحة اللي ممكن تصيدها ولا يهمها. عجيبة الطيور دي في حياة السلام القلبي الذي تعيشه، سلام قلبي وفرح داخلي.
وغنى. احنا كبشر اللي ربنا قال علينا افضل من عصافير كثيرة، ده نغني بس في ساعات الفرح، واوقات تانية ننكد على نفسنا وعلى غيرنا ونبطل غنى ونخش في الدموع. ليه يا حبيبي مالك؟ ما تبقى زي العصفورة اللي طول عمرها بتغني. تأملوا طيور السماء في سلامها القلبي في حياة الفرح، لا تعرف حزنا ولا اضطرابا. حتى لو عملت لها عش في حتة علشان تبيض فيه وجم رموا العش تطير وفرحانة وبتغني برضه. واللي جرالك جرى ايه بقى؟ خلينا كده مبسوطين. اللطيف في طيور السماء انها ايضا لا تحمل هما ابدا. عشان كده المسيح قال لا تهتموا بما تأكلون وما تشربون، تأملوا طيور السماء. هي ما تحملش هم. هاتولي عصفورة واحدة ولا طير واحد بيحمل هم؟ لا، فيش هم. لا تهتم ولا تتهم. لا تهتم ولا ايه ولا تتهم. ده في طيور زي الوز العراقي مثلا له رحلة يعبر فيها المحيط ويصل من قارة لقارة، وهو واثق تماما ان في المكان الثاني اللي هيروحه في الرحلة دي يجد غذاءه ويجد مؤونته ولا يحمل هما ابدا. مؤمنة هذه الطيور انها ستجد رزقها في كل مكان، لكن الانسان هو اللي يقعد يحسبن ويتعب نفسه ويحمل الهم، والهم مش هينقذه ومش هيبسطه ومش هيريحه، لكن هو غاوي هم. نعمل له ايه؟ غاوي هم. يقول له بطل هم يا عم، مفيش فايدة، الهم راكبه عقله تعبه. ده ساعات تلاقي دودة تحت حجرة والله بيعطيها قوتها وهي تحت الحجر، لكن إنسان ما عندوش الإيمان اللي عند الدودة دي. بيقول ويعطي لفراخ الغربان طعام، لفراخ الغربان التي تدعوه. حاجة عجيبة. حاجة تانية ان الطيور دي عشرية. يعني ايه عشرية؟ يعني تولف. ازاي تولف؟ تبص تلاقيها تخش اي حديقة وتقعد فوق الشجرة وتتنقل من شجرة لشجرة. تقول لها انت عارفة ان الشجرة دي بتاعت فلان والحديقة دي بتاعت فلان وانت خدت اذن تخش وما تخشش؟ لا خليها ببساطة. خدها ببساطة. احنا كلنا نحب بعض ونقف على اشجار بعض، واروح اسيب ده واروح عند واحد تاني واقف على شجره. دالة كده وعشرية. تشرب من البركة بتاعت فلان او من الينبوع بتاعت فلان، تقول لها انت بتاخدي من ينابيع غيرك؟ تقول لها احنا ناس عشريين مولفين على بعض، ناخد وندي من بعض. زي الحكاية اللي كانت موجودة حتى ايام المسيح ومن العهد القديم، اذا دخلت بستان خد من الثمر الموجود بس ما تحطش في جيبك وتمشي. فبياخد. ادي رخصة. تخش اي بستان تاخد وتمشي. تخش غيط تقطف فيه او تاخد من الحب اللي فيه، يقولوا لها صاحب الغيط هيزعل. تقول له يزعل؟ ما يزعلش مننا، يزعل منكم انتوا البشر، لكن مننا العصفورة ما يزعلش ابدا. تأملوا طيور السماء. الإنسان بيقول إنه ملك الطبيعة، لكن للأسف ما عندوش فضائل الطبيعة. هو عنده السلطة على الطبيعة لكن ما عندوش الفضيلة اللي في الطبيعة. يعني
ما عندوش كل الفضائل اللي قلناها في الطبيعة دي وفي الطيور. والمسيح بيقول أنتم أفضل من عصافير كثيرة. أفضل في إيه؟ أفضل في العقل وفي النطق، وأفضل في الخلود والحياة بعد الموت، وأفضل في البنوة لله، وفي أنكم هياكل للروح القدس. صحيح أفضل في كل دول، لكن هل أنتم أفضل من الطبيعة في فضائلها؟ لا. الطبيعة تعطينا دروسا لكي نقلدها. لا نحن مثل الطبيعة في احتمالها، ولا مثل الطبيعة في عطائها، ولا مثل الطبيعة في جمالها، ولا مثل الطبيعة في تجردها. ولذلك تعلموا، تأملوا وتعلموا